بالنسبه لي ساعه ديجا ce contact là avec le public ساعه يعطيكم الصحه ساعه c'est déjà très intéressant باش انتوما الناس تسمعكم على خاطر فريمون سي ان انيغم الناس ما يعرفوش راهو ساعات معناها قلت لك سي تري اغريابل سمعت يانيس يحكي في الراديو سي تري اغريابل فما حاجات ساي معناها الفيزيون كلها تتبدل الامور كلها تتبدل عرفت مالوريزمون اون بو با نحكيو على الاولاد من غير ما نحكيو على لا موفيز اكسبيريونس نتاع الشهرين الاخرانيين ما شفت يانيس ماتش البطوله العربيه سيتي تيلمون معناها ديسوفون ليماج الكل خاطرني بون سي شوي ان فان افون تو دونك سيتي انكرويابل عمري كامل في الكوره مي كون جو فوا يانيس كي دخل يون ديري فما حد شادو سدد له ساقيه من اللوطه هكا عرفت كيسكيلا اي تونت ريان ما إلي نعرف اني جي لي كوليس معناها نحكي شويه ونعرف لي كوليس مي جامي ما تصورت اسو بوان لا اني معناها مالاليس معناها كنا في وضعيه خايبه امبيونس نتاع الفيستير نتاع لونترينمون نتاع لو تو مي quand même معناها مش à ce point là يوصل الانسان يولي il veut rien تجي كره يسون ديباراس يسيبها يلعبها معناها بون مالوريزمون بالنسبه لهم هما الكل جاوا توا في بيريود اللي الامور مش راكحه مش اون بلاس معناها والامبيونس جينيرال مالغري كو بارابور داروين فريمون سي اكسبسيونيل معناها البيريود الاولى صعيبه على الاخر ما نعرفش لوني هو كان يقرا في الفرنسي يقرا ما يفهمش لي بازيك يعرف الفرنسي البازيك مي مازال يقرا سي تري امبورطون على خاطر سينو مش نقعدوا ديما في المشكل مع داروين هذا معناها لا كومونيكاسيون بارابور ا تو الموند فرنسي دونك بالنسبه لي هو بريسك عام معناها عام الثاني سنه سي ديجا اني فور انورم ما لعبش برشا كيفاه معناها الي اون تران توجور يتيان توجور تعرف يانيس قال لك انا 2 موا ما لعبتش شوي فريمون نحب نمشي سيبني نمشي كو دير داروين معناها دي بيزي كاريمون معناها بلاد اخرى عباد اخرين ايتا ديسبري اخرى ويتيان لو كو مازال شادد ومازال دونك سي تري انتريسون اللي قاعد يصير بالنسبه للاولاد مي سي ليكسبيريونس سي لو فوت انا مشيت لبيسيكتاش في امبيونس توندو على الاخر وكنت ثاني ضحيه علاش باسكو يافي ان كومبا ولا ان كونفلي اونتر لونسيان الاداره القديمه واداره جديده ويتعاركوا واني في الوسط وما جو سافي با où j'avais une expérience vraiment l'année de la Coupe du Monde 2002 c'était pas facile ou un grand club un très grand club في تركيا mais une ville très spéciale oui mais j'ai eu des problèmes هذه هي l'ambiance générale bon il y a شويه الشانس البيريود هذه فريمون بوتيتر معناها كي تري انتريسون الثلاثه ديجا اللي حاضرين بحذانا اللي فما نوفيل معناها بارابور على ماشين سي فوزي سي اون رياليتي معناها ما فماش ça n'a pas marché. C'était un passage raté. Il faut pas chercher là où ça mais ça n'a pas marché في الاخر pour être correct par rapport à tout le monde ما مشاتش الامور. الافكار تاع سي فوزي ما مشاتش مع الجينيراسيون. on en a parlé avec Yanis. non mais c'est clair bon mais هو ما يتكلم بمنطق ولا يتكلم بمنطق خاطرني من بعيد هو dedans donc عنده droit de réserve. il doit se réserver un peu mais il peut pas tout dire. mais نجم نقول ça n'a pas marché et c'est faux on est pour quelque chose. le plus important هذه القلبة هذه اللي جات معناها لو شانجمون qu'il a eu avec Karim et peut-être معناها ان ستاف ودنيا اخرى وكل شيء peut-être ça va donner la chance لليتوال وليهم هما باش يجي un autre technicien qui va décider. هنا تصير ديما هاك لا بريمير بيريود اللي الواحد يسدون باش يوري بور كونفانكر السيد اللي جا جديد. دونك ليكيب باش تطلع وهما اصلا باش يطلعوا سي تري امبورطون. بيان سور مازالوا ثلاثه يسوبا على البلاصه فو دير كو سوا علاء ولا يانيس ميم داروين يعاركوا على البلاصه مازالوا سي تري امبورطون سي تري امبورطون معناها باش نعاونوهم في الانستالاسيون. بيان سور تو كي يقول لك داروين نعرف ليستوار دو ليتوال دونك يعرف اللي سي با فاسيل ا سامبوزي دون ان غران كلوب
un gardien ou un attaquant ou un meneur de jeu ou un milieu de terrain, c'est toujours des postes معناها il y a la concurrence معناها بالعربي معناها c'est pas facile بالنسبه لداروين باش يلقى ياسين قدامه ولا باش يلقى مساكني قدامه ولا سي quand même معناها il faut faire un effort supplémentaire mais bien sûr en tant qu'étoiliste ما نفرح برشا اليوم هما اللي جاتهم معناها لوبورتونيتي هذه باش يعاودوا يبداو من جديد ويوريو روحهم من جديد سي تري امبورطون ونقول لهم مرحبا بكم في الإيطوال وان شاء الله تلقاو التريتمون اللي تستحقوه بالكدا واني من ثقه كبيره في كريم انه يبا كوريجي برشا حاجات بصراحه وهذا سيمبولي اللي يهمهم هما تري امبورطون في البيريود الجايه في الإيطوال ومالوريزمون اخر حاجه بالنسبه لهم هما كون فا جوي مش يتحرموا من الشارم نتاع الإيطوال بيبليك خاطر البيريود هذه les 2 ans اللي جايين مش معناها سي كلك كوميم معناها بيتيتر ينجم يوفى l'ambiance exceptionnelle au stade olympique. وي يا دي ماتش وداروين حضر ماتش عملناو الماتشات كبار برشا البطوله العربيه مريخ زمالك دي جران ماتش دونك بوبليك نتاع ليتوال هو حضر شويه انتم ما حضرتوش